واش فايت ليك قال لك كنتي معاه هنايا في المغرب، تسركلتي وضرتو وخسرتي فلوس، ما خليتي ما درتي، رجعتي على برا وتبلوكيتي. واش كاين؟ دعمتو في نهار واحد انايا. ندير واحد المداخله. كاين اللي كيقول لك اشرف اشرف، كاين اللي كيقول بلاتي بلاتي، نعطيو اسئلة حرجه، كاين اللي كيقول لك كمل، الله يرحم. ماشي حرجه، لا انا سولت. خليه خليه يكمل. انا سالي كاين اللي كيقول لك هناك قضية تبييض الاموال. التبويض عنده خص اللي يبيضو. قال لك الدعم ديالك. ال compte ديالو بيض، ما فيه حتى حاجه. بيني وبينك هذا ما ال compte راه عنده بيض. واش بان لكم هذا امين؟ خالي، اسمع خالي. المزاق المزاق، لا ماشي. اسمع خالي، اسمع، احنا ما عايشين ياك راك نازل بشي فيراري للمغرب باش تزوجتي. هو كيخرج. كريتي طوموبيل باش. وبنادري. اوروبا كامله. خالي، احنا ما عايشينش في البرازيل ولا في كولومبيا، احنا ما عايشين في بلجيكا. يلا كيدير الخير بغاو يرجعوا غسيل الاموال. هو كنغسل الاموات انا، ماشي الاموال. راه غادي تغسل راسك ان شاء الله في عكاشة، كون هاني. البنك راه كيفوت عليها. امنيتي ندير هذا الخير هذا ملي يكون في وقت الفراغ، امنيتي ندير هذا الخير، تنقلب، اقسم بالله امنيتي نكون كنغسل الاموات. لا غادي تغسلهم ان شاء الله في عكاشة، تغسل راسك. في الروج. مساهم. في الروج ما تقدرش تغسل الاموات. اقسم بالله العلي الذي كنتمنى هذه القضيه. المهم هادي تتنفخو شويه، هادي تتنفخو، ما بقاش شي وحده قاصحه. هي زوجة المستقبل ان شاء الله. اللي ما فهمتهاش، خلاتني نطلع وندير فيديو، اللي خلاتني نطلع ونطلب حقي. ما يمكنش اصاحبي، كتعيط الام ما كتجاوبكش، كتصيفط امك تهضر ما كتجاوبهاش، وشنو بغيتي دير وانت مهدد؟ نقدر نقول لك غير علاش السي اشرف، يمكن زعما نقدر غير سي اشرف. حطيت. قالك انت. وحطينا لكم جواب. انا غير حيت السي اشرف وكاينه واحد، الى الانسان سمع واحد الحاجه، الى سمع واحد الحاجة بفم داك الانسان يقدر يتصدم، يتشوكا، donc يقدر ما يعطيكش كاع الوقت انك تفسر ليه علاش، حيت تسمع بالصوت ديالك. لا انا نقول ما عرفتش، كاينه واحد la vidéo كدور، ما عرفتش واش انت صوتك هذاك ولا لا. لا لا، سمع سمع سمع، راه هضرت معاكم في الصباح على la vidéo ما مجبوداش اولا شيء، ما ثاني حاجة la vidéo على علاش ما تتكبسوش؟ كيبان لي دخلت هضرات معايا بهذه الطريقة ديال ولدي بغينا الدعم. هذيك بنت ولا ام؟ تنقول لها انا ام لان بها كبيره. فيها قفطان، فيها قفطان الابيض. وسمعي سمعي، انا راه كنجاوبك انايا. d'accord. انا راه كنجاوبك، ما كنتهربش، انا ما كنخاف حتى شي قرد، انا كنجاوبك. وكاين شي قرد قدك يا القرد الكبير يا نصاب. يعرف الناس، يقول لي ما تخاف حتى شي قرد. وساكتين اللي كاملين. وتفرج اش ندير لك. هذيك حاجه. ناري وتلاقي لي على باش بعد تصرفيق راه يهودي. بلاتي نسمع، بلاتي نسمع. دايرين بها خويا. بغيتو ولا كرهتو. يعني اللي دايرين بها. بغيتو ولا كرهتو، هذيك عطاك ربي في هذيك المرة يجوا. قفطان البيض السي اشرف. ما القفطان البيض، الا القفطان البيض. واحد la vidéo فيها كتهضر على ان السيدة صوبت. ما سمعي مزيانه، كنجاوبك. السيدة وجدت، سمعي، السيدة وجدت الحوايج ومصيفطين ليا، حاشاكم، ولاد الجلابه اللي كنسميوها ديال النمر، اللي هي ق ثلاثة النقاط، باش يطمعوا فيها البنت، عاد يعطيوها ليا. هذا شنو سميتو؟ بيع وشراء البشر. نقولها نقولها نقول خصنا نعطيوها. شنو اللي تيضحك على بنادم هذا؟ هذه. هو حصل هنا، هو رجع قفطان ولاد جلابه النمر. انا ما غاديش ندخل هذا العالم. ماشي هذا الفيديو، يمكن علاش تنهضر انا. هذا الفيديو وهذا الفيديو، قلت لهم جابوا لي. ايوا هذاك. ما تيحشمش الدراري، هذا ما تيحشمش، هذا ما تيحشمش. راكم واحد وجو قاصح اصاحبي. انا دخلت عندي. بلاتي تشرح له اشرف، بلاتي تشرح له باش يفهموا الناس. راه هو انا كنتخبى ولا سيدي، ما تعيطش ليا مراة، ما كتجيش شي تقول لي وصيفط 30 سبع ونعطيوك شي. انا شنو غادي تقول؟ سبع خي، ايه 30 سبع خي غالي خويا 30. l'appel راه كاينه. ما جابش بزاف. السيدة اللي خرجت l'audio راه تبلوكات ومبلوكيه ومخلوعه، وصراحة تتقفقف وكتصفق. هذا السيد يا خويا، هادو راه بغاو يعريوك هادو. والسيدة اللي صيفطت ال audio مزعوط. تكوني هاني مسجل. موت هي. قالك مزعوطه حتى هي. هي دخلت عند شيماء، دارت لها القالب وتا هي تتوفى. شيماء حتى هي مزعوطه فيه قال. حتى هي مزعوطه فيه. بزاف د الحوايج ماشي هما هادو. ملك الرومان هذا مع ملك الشيشان. راه هادشي علاش تقدر تكون تبلوكيتي في خطره انا. ولكن اختي، انا جاو عندي قالوا لي شي حوايج خطا، وشفت انا بعيني، ما قالوش ليا، شفت بعيني شيماء. شوف، ما تاخذ شيماء مسكينه غا درويشه. والله حنا كون كنتي تتشوف ما تاخذ شيماء. غير وعرفتي كلشي، راك عارف. تحديات وهني راسك منا. دايرين بها بحال اللي غير كيخوي الماء في الرمل. لا حول ولا يلا جاوبتك ولا ما تقنعتي دابا بالجواب؟ اقتنعتي؟ ما تقنعش 100%، ولكن قد اقتنعتي؟ لا، صراحة لا. اقتنعتي؟ انا j'espère، انا ماشي انا اللي اقتنعتي. باغي c'est vrai تيدخل ويخرج في الهضره. شيماء، زي شيماء، انا عليك انت. شوف، هادو الجوج مضاربين غير على ال compte، ما بغاش تعطي ال compte ديالها. سمعت audio، قلت لك انا قبل ما طلعي انت دويت في هذا الموضوع. بغا يولي يدخل العاقه. وراه هذاك هو المشروع ديالو، هو ال compte اصاحبي كان بغا يدير. ما بغاش تعطي ال mot de passe، راه قالتها البارح، قالت لك ما بغاش قلت تعطي. في الاول ولينا قابله اجل الدار. لا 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 لا، اشرف، نسيتي، كانت شيماء اللي عيطات ليا. حبيبي، دابا هو راجل بغى يولي راجل اعمال. داكشي اللي كاين ماريا، داكشي اللي كاين. ديالها. oui. انت كنتي مبلوكيها. ويولي رجل اعمال ديالها بصح. كانت كتهضر معايا وقلت لها شيماء. وبغى يبقى يكريها كاع وقيله. يعني داك المسائل. يهود راه راجل بغى يولي رجل اعمال ديالها، بغى يولي هو يجاوب على الميساجات على les fans. تفقوا نتوما بيناتكم، انا ما نقدر نهضر ورا ظهرك ولا نهضر ورا ظهرك. اختي الدكاليه، انت من البنات اللي عيطتي لي وكتطلبي السماحة على l'appel ديالك باقي. راه زياش وعطي تليفون لرجل الاعمال ديالو. الهضرة اللي كتكتبي طلعي عندي هنا audio كله، طلعي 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 عندي، بغيتك تكيس. انا بالله الهضرة اللي كنقول. بلاتي بلاتي بلاتي، هاد الدكاليه صاحبت هذيك الحاجة هادي. اشرف اشرف. هادي صاحبتها ودخلت كترغبني في التليفون، appel مسجله، كترغبني بالبكا، اسمح لي وديبلوكي. هادي اللي كتضحك دابا، يلا طلعي. هي راه بصح والله اختي تاش لاعبي. على جوج لاعبين، جوج. دابا. زمتاتو زمداتو زمداتو. زمطو زمطو. زمطوه. راه حنا دابا الجمهور راه غنزمطوه هو وغنزمطوه هي، حتى هي نزمطوه. هي بجوج. ما عندهاش الوجه باش. انا كنتواجه معكم، طلعي وغنحط لكم l'appel ديالك، انت كتقولي لي عافاك ما بلوكيها، ديبلوكيها، pardon، ديبلوكيها، راه غلطنا في حقك. طلعي الاخت الكريمة الشريفة العفيفة اللي كتقولي live لشيماء حلي الكسوة وسيري وتمشي واجي، وانا هو اللي حيدت لكم ديك العقلية العقيمه. ناري على تعاليق، ناري على هضره، ناري على كلام. شوفوا، ما عمركم باقيين تقولوا في التيك توك جيش. انت خي المازال المازال. جيش اشراف، لا ماشي من جيش هادي. صراحة خلينا نهضر في المعقول، المازال. نعم خويا. نواجهوهم وما طلعت حتى وحده. ما عندهمش الشجاعة هذيك. سي اشرف، غادي نرجع غير لهاد اشرف. اللي كتقول لك طلق ال audio، هو ما يطلقش ال audio، يطلقوا في لا سيدي، طلعي، قول بغيتها هي تطلع، هي تطلع. هضرات معايا الساعة د المكانه، ساعة وما عرفتش 30 دقيقة ولا ما عرفت شحال، وهي كتهضر وتتقول لي عافاك ما ديبلوك. والله ما كذبش يا اخي، جيش ماشي انني جيش. تابعتهم قضائيا، وشيماء اللي قالت لي تنازل عليه. فين جا فين تبعهم قضائيا؟ هذا كي دار لها؟ وتيبيعوا ويشروا في البنت هادي القضاء عندهم في فمهم غير ساهل. صافي، هما اللي تيحكموا هما اللي. مش عليك، قلت لي سير تلاقي، سيري عاوني شيماء باغا تقدى. صافي اختي، صافي صافي، ماشي ما مشكل. حرامش عليك اخويا، دابا شوفوا هما شنو فين صافي يا سارة، صافي يا فين انا. ماشي مشكل، هما هي دايرة بواحد النوع، ماشي كلشي دايرة بواحد يعني هو ال guest كاينه بلاصة اللي ال guest كاين جوج بلايص، طلع يا سي. سي اشرف، غير هادي ونهبط. 4000 راه ماشي ال live 200 يعني. انت تقول لي سي اشرف. الاخت الكريمة الشريفة العفيفه، طلعت نحط لك ال conversation ونحط لك ال conversation كلها تسمع، وعندك تهبطي وتقولي لا ماشي انا. راه هو ما كيتعاطاش فحال العيالات، هو راه كيجاوب. تنجاوب انا، طلعي نجاوبك. انا هنا اجاوب، انا ما كنتخباش، ما غنحيدش compte وما غنتخباش. انا هنا باش نبين للمغاربة من هو نصف جيش شيماء، ماشي الكل، نصف جيش شيماء من هو. واخا السي اشرف، وديش فيها المغاربة سمعوك انك تضحك فاش قلت فاش تذكر راه مشات. كنت بلوكيت، تفارقت مع هذاك الوقيته، ان ما بغيتهاش تصوب القفطان الابيض. ما بغيتهاش، كنت بلوكيها، ما سمعتيش. ولكن بلوكيها ما كنتش. انا اختي اللي درت الغلط وصلحت بها، هي اللي صلحتني. انا اختي اللي نستاهل. صافي مزيان باش الناس تفهم، حيت انا بلوكيها كنت ما بغيتهاش، ما بغيتهاش الاول، ما بغيتها. علاش؟ لان انا اختي خليني نشرح لها. شرح ليها اخويا. مبلوكيها، بلوكيتها لانني شفت فساد، شفت شي حوايج اللي ماشي تما، بلوكيتها. دخلت ساره، دخلوا الناس اللي قاد من ال team ديالها، عافاك فتح الباب ديال الخير، فتح الباب ديال الصلح، فتح كذا. لان ملي ولاو عيالات كيعيطوا ليا وتيقولوا لي صيفط 30 سبعة عاد نخليوها لك هي وعاد كذا، علاش هادي ماشي كاينه ساكته ما كتهضرش، مخليه عيالات كيعيطوا ليا في النوم. ما فيك خير اختي، الخير درتيه فيا. تبقى تجاوبي انت في live كيتسجل ولا هبطي في حالك. وهو كم التعليقات الرئيسة اللي ولا هبطي في حالك حرها حمو ولا بحال قيد حمو على خاطركم والله. انا شوف فيا، انا في الاول خليهم، شوف خلي بنادم الا رديتي عليه عاد كتعطيه وقت وكتعطيه قيمة، خليه. ما تجاوبش كومونتيرات، كنجاوب الناس اللي في الكاس اللي بغى. شوف اللي بغى يطلع لك. تصدم بصح، تصدمني وصل ليه الطلاق، تصدم. اللي عنده الجرأة وكنسميو عنده الجرأة يطلع، يطلع بأسلوب حوار. يتبهدل. ولكن راه طلعوا واحد الزوج قبيلات يسبوها كلشي. صافي طلعوا، ما عندهم حتى شي حاجة تبهدلوه. بس كتعرف انت كتشوف ال niveau كي داير، شنو ال niveau كي داير، شنو المستوى كي داير. هو يونس كانوا تحسب يهضروا قال لك تيموتوا على شيماء. يونس كان تيدافع على شيماء قبل منه وباقي تيدافع على شيماء، ولكن ملي شاف شي حقائق خايبين ماشي الناس يكونطري ليها، بغى يعرف الحقيقة. لا انا ما بغيتش اخويا، ما نبغيهاش تهبطك، ما بغيتهاش. البارح قلت لهم ما تمشيش عند وكيل الملك وما ديرش شكاية وما تمشيش للسبيطار 4 ايام، شوف على قالب، شوف راه قراوها ولا ما غاديش. اش من وكيل الملك كيمشي ليه هذا؟ هو في بلجيكا، اش من وكيل الملك كيمشي ليه؟ ماش اخويا، ماش بانها يشدوا يهزوا الوزارة السبيطار. اسمع نقول شيماء هذه من هذا لا صاحبي 4 ايام السبيطار ما عجبنيش الحال. صيفطت التصويره شيماء جالسة كتهضر في التليفون، والفيديو لشيماء كتهضر في التليفون بانها طلعت دخلت للباياص، دوزت واحد الوقيته وخرجت وهزت التليفون وكتضحك وصوروها ناس لان هي معروفة. المخزن، هو في المخزن، هي ما عرفاش راسها ما خاص شادة البوله، لان الناس كيعرفوا القضية ولا قضية راي عام، راه غادي تقول به. راه انت لا تقول بالاول بعدا. خرجت تضحك ناشطة، هزت التليفون تتكركب بالصورة، صيفطوا وريت لكم التصويره في الصباح، هذيك غير التصويره الاولى، لانني ما غنخرجش كلشي، ما غنخرجش. شافوا الناس التصويره ماشي انا ماريا طلعت مع السخونيه بصح، ولا ماشي كانت في حاله اللي تيقولوا الاكتئاب بصح، كانت شيماء مريضه بسبب التعنيف ديال الام ديالو والتهديد ديالها، لان شيماء ما كانتش باغا تطلق. دابا حنا كنناقشوا خي اشرف، كنناقشوا واحد الموضوع بهذا يعني هذا الخلاف، والناس كيحدثوا الارقام. واش مالكم مرض مع راسكم؟ علاش عرفتي علاش؟